بعد فترة، أنا 25 سنة في الغربة في السويد، كنت دائما أحاول أرجع لبلدي، بس أكو بصراحة كانت معوقات في معادلة الشهادات. احنا ماخذين شهادات من السويد، وأنا ماخذ شهادة من العراق بالكي شهادة كلية الطب، لكن المعوقات كانت دائما قوية نسمعها. فمن صار مشروع سان دوناتو وحضرتك قررت انه نحيي الطب بالعراق، فكان المشروع مدعوم من سيادتكم، وهذا اللي هو خلانا نشجع انه نرجع لبلدنا ونخدم بلدنا. بارك الله بعد فيك. سنوات طويله من الغربه، وهذا الشيء كنا منتظريه من سيادتكم. والله هو هذا واحد من اهداف منهج. البرنامج. اي والله. إنه فيعني نستقطب كفاءاتنا اعطيتونا فرصه العراقية. العمر بصراحه انه نرجع إحنا وحاضرين مع نكمل لك هذه الاجراءات. والله راح جداً يكون من فريق سيادتكم. الاخ المستشار يتابع الاجراءات مع وزاره جدا من التعليم. سيادتكم، لانه هاي فرصه العمر يعني اتيحت من سيادتكم انه، وبصراحه يعني شركه ساندونات ساعدت على هذا الشيء، بس هو الفضل لكم. فضل سيادة الله. هذا وزير فضل الصحة الله. أيضاً.